هل انت في مرحلة ما قبل السكري؟ اخطر مرحلة في مرض السكر هي المرحلة اللي قبل، واسمها مرحلة ما قبل السكري. فيها التحاليل بتبدأ تتغير، لكن المريض غالبا ما بيحسش بأي مشكلة واضحة، وكمان ممكن تستمر معاه سنوات. الخبر الكويس ان المرحلة دي في ناس كتيرة قوي ممكن ترجع منها للطبيعي بالتغذية السليمة والنشاط البدني وخسارة الوزن عند الحاجة. عشان كده الاكتشاف المبكر مهم جدا، واحيانا افضل علاج هو التدخل بدري قبل ظهور المرض. تابعوا بيج العيادة عشان تعرفوا كل ما هو جديد في النصايح الطبية.